لما كنت في الفاونديشن وبداية لما جيت ماليزيا ما كانت عندي أي نية إني أتعلم ماليزي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله في مقطع جديد مع أخوكم محمد صادق. حقيقة أنا جدا مبسوط بدعمكم، وأنا جدا مسرور بدعمكم في وسائل التواصل، من أصحاب وأهل وأقارب. شكرا جزيلا. ولولا الله سبحانه وتعالى ثم دعمكم ما أقدر أكمل رحلتي في اليوتيوب. فشكرا شكرا شكرا لكل اللي دعمني، وبإذن الله نستمر ويتحسن المحتوى بإذن الله. اليوم حاب أكلمكم عن شيء دائما ما أسأل عنه، اللي هو تعلمي للغة الماليزية. حقيقة لما كنت في الفاونديشن وبداية لما جيت ماليزيا ما كانت عندي أي نية إني أتعلم ماليزي. لما دخلت البكالوريوس وأنا راجع من إجازة الصيف كنت مع سايق تاكسي، قال لي ليش ما تتعلم لغة ماليزية؟ اللغة الماليزية سهلة. فيعني بدأ الموضوع شوية يدخل راسي. فلما دخلت البكالوريوس وكنت في الصف كان جميع الدفعة اللي معايا ماليزيين، ما في أي طالب انترناشونال أو طالب عربي. أنا كنت الوحيد الطالب الانترناشونال. حيساعدهم إني أتعلم لغة ماليزية، بس لسه ما كان هذا الشيء في راسي. فجاءت حصة الستاتيكس وطلب مني الدكتور إني أعرف عن نفسي كآخر طالب، يعني كان حاب إنه يميزني بما إني الأجنبي الوحيد أو الغير ماليزي الوحيد. فسألت اللي جنبي، قلت له كيف أعرف عن نفسي باللغة الماليزية؟ فأعطاني المفردات وأخذتها، والحمد لله وقفت وعرفت عن نفسي باللغة الماليزية. فجدا انبسطوا الفصل، ويعني فرحوا إني يعني تعلمت ماليزي بسرعة، يعني قط كلمتين وبدأت أتعلم. فشجعني الدكتور، قال لي أنت شاطر يعني وإن شاء الله تتعلم. قال لي حبة حبة حتتعلم بإذن الله، قال لي تعلم اللغة يعني حتساعدك. فما قررت يعني مباشرة إني أتعلم، ممكن أخذت شهر تقريبا، وبعد الشهر قررت إني أتعلم على أساس أساعد زملائي إنهم يعني يفهموا باللغة الماليزية، على أساس الدكاترة يشرح باللغة الماليزية ويكون أسهل عليهم، وعلى أساس أنا أتواصل معهم بسهولة. والحمد لله يعني كان من أفضل القرارات اللي قررتها. بديت أتعلم حبة حبة. طبعا يعني كانت طريقتي في التعلم الممارسة. أخذت تبس من اليوتيوب من كم مقطع وحاولت إني أطبقها. ما طبقتها أكيد كلها، لكن طبقت بعضها. فكنت يعني أتواصل معهم في جروب الواتساب مع الزملاء. كنت أترجم الكلمات الجديدة. كنت أسمع مقطع تقريبا في اليوتيوب 10 دقائق أو ربع ساعة. كنت كل ما أقابل شخص ماليزي أتكلم معاه بالكلمة اللي أعرفها. إذا أعرف أقول صباح الخير أقول صباح الخير. أتعلمت كلمة جديدة أقول له صباح الخير، كيف حالك؟ يرد علي أنا طيب، أنت كيف حالك مثلا. كنت بس أعرف هذه الأشياء. مع الأيام سبحان الله الكلمات تزيد والممارسة تزيد. فيوم ورا يوم الحمد لله بعد شهرين حصلت نفسي أقدر أتكلم يعني لمدة 5 دقائق. صح إني أحيانا أو أحيان كثير ما أفهم الكلمات اللي يقولوها، لكن تدخل راسي خلاص يعني تتخزن، وأترجم يعني بعد فترة أترجم بعض الكلمات أقول أوه هذا كان قصده كذا. فتتفتح كأنها البازلز. يعني بعد شهرين الحمد لله صرت أقدر أتكلم. بعد 6 شهور زادت الفصاحة عندي الحمد لله. حقيقة تعلم للغة فتح لي أبواب كثير في التواصل مع الزملاء وغير الزملاء. يعني كنت لما أقابل الماليزيين بعضهم لما أتكلم معهم يقول لي أعطيني رقمك مباشرة. فكونت صداقات جدا كثيرة مع الماليزيين كثير يعني، وتعرفت عليهم وتعرفت على يعني تفكيرهم. يعني أخذنا وأعطينا نقاشات. فيعني كان شيء جدا ممتع، وأنا ما كنت مهتم بالوصول حقيقة كثير.
زي ما كنت مهتم بإني أستمتع بالرحلة، لأنه مهم إنك تستمتع بالرحلة، لأنه أحيانا ما توصل، أحيانا تضطر إنك توقف، فخسارة إنك ما استمتعت بالرحلة. فكانت حقيقة رحلة جدا ممتعة. يعني واكثر شيء ممتع فيها لما اتكلم معاهم ويندهشوا انه واو، انه كيف يعني انت كذا تتكلم. آه ف وينبسطوا انك قدرتهم وتعلمت لغتهم، وانت ما انت مطالب انك تتعلم لغتهم، بما ان الدراسه باللغه الانجليزيه. ف يعني جدا كانوا يعني مقدرين لهذا الشيء ومبسوطين. وعلى طول يقولوا لي اوه انت تتكلم، خلاص اتزوج في ماليزيا، عيش في ماليزيا على طول كذا. جدا طيبين، شعب جدا طيب، جدا كريم. اللهم انك يعني كل ما تواصلت معاهم كل ما فهمتهم اكثر، وفهمت الثقافه. يعني احد المواقف الجميله اني كنت مره مسافر لكينيا في اجازه الصيف، وعلى الخطوط الصينية، وكان الموظفين ماليزيين. فيعني ما كانت عندي الفيزا في الباسبورت، فحبوا يتأكدوا. ولما تكلم معاهم ماليزي الحمد لله، النقاش في هذيك المواقف يكون ما هو ودي، يعني يكون صعب، انت تخاف انك ما تسافر. لكن في هذاك الوقت كانوا يسألوني انت كيف دراستك، كيف حالك، يعني كانوا مبسوطين مني، مرة مبسوطين. فدائما تعلمك لهذه اللغة حيعطيك ادفانتج، حيخلي الشخص اللي تقابله اول شيء هو منبهر منك، هو يعني ينسى انه مثلا يحتاج منك معلومات، وهذا يصير بس يفكر في ان انت كيف تعلمت، كيف ليش، بس يبي يعرف عنك، وممكن حتى يبي يطلب رقمك، بس هو مستحيل. اذا تبغى تبس انك كيف تتعلم باختصار، تستعين بالله سبحانه وتعالى وتمارس أي ممارسة تقدر عليها. تكتب، تسمع في اليوتيوب، تتكلم مع ماليزيين، ترجم كلمات، ولا تستعجل، حبة حبة راح تتعلم. كل ما تقابل شخص ماليزي تتكلم معاه، ولا تخاف من الخطأ أبدا، لا تخاف من الخطأ. لازم تجرؤ إنك تخطي عشان تتعلم. إذا ما أخطيت ما راح تتعلم في كل المجالات. البداية دائما صعبة، والخطأ وارد في التعلم. يعني تعلمك للغة راح يفتح لك أبواب. جدا أنصح الشباب اللي قاعدين في ماليزيا إنهم يتعلموا، خصوصا اللي دوبهم جو الطلبة الجدد، أو الطلبة اللي لسه باقي لهم سنة أو أكثر داخل ماليزيا. حقيقة شيء جدا مفيد، وما تدري لعل هذا الشيء يعني يفتح لك أبواب في المستقبل. ممكن تكمل حياتك في ماليزيا، ممكن تجيك فرصة عمل، ممكن تجيك فرصة دراسة ماجستير، وغير هذا. يعني بدون هذه الفوائد دماغك راح يكون أنشط، يعني الاكتيفيتي في الدماغ عندك راح تكون أكبر إذا تعلمت لغة، لأنك أنت طالما أنك قاعد تحاول تتكلم، كأنك تحاول تحل معادلة بشكل مستمر، تدور على الكلمات في راسك، الكلمة المناسبة أساس تحطها. فهذا الشيء راح يخلي دماغك أنشط، ويخليك يعني يخليك متفاعل بشكل أكبر. فحقيقة شيء يستحق التجربة، سواء بالنسبة للي عايشين في ماليزيا أو اللي عايشين في دولة ما يتكلموا لغتها للدراسة أو لأي سبب. جدا جميل أنك تتعلم اللغة، ولا تستعجل الوصول. بإذن الله راح توصل. أهم شيء أنك تستمتع وتتوكل على الله، وبإذن الله راح توصل. إذا عجبك المقطع لا تنسى تسوي سبسكرايب للقناة، وتفعل زر التنبيه، حسس إذا نزلت مقطع إن شاء الله الأسبوع الجاي يوم الجمعة الساعة 5 بتوقيت السعودية تتنبه بنزول المقطع. ولا تنسى تسوي إعجاب على أساس اليوتيوب يقترح المقطع لعدد أكبر. وتكتب في التعليقات إذا تكتب شيء جميل، أو إذا عندك نقد بناء، ما استغني عن النقد. ختاما أقول مرة ثانية شكرا لكم على دعمكم، وإن شاء الله بإذن الله مستمرين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.